مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله يومكم يكون حلو جميل مثلكم. مثل ما بتشوفوا انا مسافرة، فبعد شوي رح اروح على المطار. الساعة هلا 1:30، 1:34 الصبح، فطيارتنا على الساعة 4. رح نروح نلف شوي بالمطار، فقررت اني اخذكم معايا. اخر مرة رحت معايا لما كنت رايحة لتركيا، بس كنت بكتب بس كتابة، بس هاي المرة رح احكي. ما بعرف شو بتفضلوا اكتر، اني احكي معاكم او اكتب. رح احاول هاي المرة اني اضل احكي معاكم، نضل متفاعلين مع بعض، اذا في مواضيع نحكي فيها. باخر الفيديو رح احكي لكم اي بلد انا رايحة عليه. هذا البلد رحت له قبل كم مرة بس ما عمري صورت، هاي اول مرة، فانا كتير متحمسة انه اورجيكم هذا البلد من منظوري انا. ان شاء الله يعجبكم. اكيد انتم بتعرفوا هذا البلد، بتعرفوا عنه كتير اشياء، فما راح يكون اشي جديد، بس انا حابة انه اشارك معاكم روتيني بهذا البلد، شو بعمل وشو رح اسوي، مع مين رح التقي. فان شاء الله رح يعجبكم. فهلا رح نروح للمطار نشوف شو رح نسوي، اذا رح نعمل shopping، اذا رح ناكل، او اذا بس رح نلف. فكتير حابة انه تعيشوا معي هاي الاجواء. فهلا خلينا نروح. هلا برا نستنى تاكسي، بما ان ما رح ناخد السيارة، فالجو شوي رطوبة بس احسن من شهر 10 و9 و8. هلا شهر 11 صار بيصير احسن، جو اللي مقبول. فهلا التاكسي هلا اجا، ف يلا. بدي اصور لكم احكي لكم بس ما في مجال لانه ظلام، بس رح استنى حتى نوصل ويصير في ضوء واحكي لكم. هي هلا صار في ضوء. كان بدي احكي لكم انه المطار كتير قريب للبيت، تقريبا 10 دقائق. هلا كم صرنا في تاكسي؟ 10 دقائق، اقل من 10 دقائق هلا وصلنا. فعمل already عاملين check in، رح نروح بس نحط الشناطي وبعدين نشوف شو رح نعمل. بتعرفوا لما بكون مسافرة بكون كتير كتير متحمسة، يعني أنا هلا لازم أكون نايمة بس مع الحماس. في عنا الشنطة. هلا فتنا على المطار، رح نروح نشوف بأي counter عشان نسلم الشنطة وناخد ال boarding pass عشان نرتاح. بعد 100 جرام. سلمنا الشناطي، ضايل بس الخطوة الثانية انه نروح نختم الخروج، بعديها بحكي معكم، ما بقدر اصور هناك. عشان بس اشرح لكم، هون بمطار ابو ظبي بطل في حدا موجود بيطبع الجوازات، بس بتحطوا الجواز فال machine هي بتتعرف عليكم، يعني ببصمة العين، بمصمة الوجه والعين. بوجهي بدون باسبورت، بدون ولا شيء، بدون ما ختموا على جوازي، بس من خلال بصمة العين والوجه. The best part. الفقرة وهي ال duty free. صراحة أنا في بالي إشي بدي أشتريه. آخر مرة لما إجيت اشتريته بس كان خطأ، مش الإشي اللي أنا بدور عليه، فهلأ رح أرجع عشان أشتري الإشي الصح. okay؟ هذا كيف الألوان؟ ألوان شنو هاي؟ At least last after ano namin, after off, last na lang. عندهم This is new, right? Vanilla candy. هذا vanilla sugar. This rose عود. عود هذا حلو. هذا حلو. What? إذا بتتذكروا آخر مرة جيت اشتريت هاد على أساس هو نفسه اللي عندي، لأنه اللي عندي كان خلص، فجيت اشتريته بس للأسف ما كانت نفس الدرجة. هلا رجعت كمان مرة اشتريه بس مو متذكرة شو اللي كان عندي لأنه رميته. فهلا رح اخذ بس هيك على الزبطة ما زبطت، رح اشتريه كمان مرة تانية. رح اخذ هذا، هذا درجته اسمه warm brown، بظن نفسه، بظن اللي كان عندي sandy beige، فهذا warm brown. رح اشوف، رح اجربه اذا رح يزبط ولا لا. خلينا نجربه. I think مش هذا، ما بعرف إذا أخذ هاد ولا بلاش. رح أمسح. أي أنت اللي عجبك؟ هذا حلو وهذا حلو. ما لقيت الاشي اللي بدور عليه، فهلا رح نروح نلف كمان شوي عشان نتمشى هيك نتحرك ونشوف شو رح نعمل بعدين. If you buy two, I'll give you one pouch. This one, traveler exclusive. Very good for your own gift. Two plus one, huh? Like that. If you buy two, I'll give you one free. There is different. There is one like that. But same delicious. Only the sizes. It can be, they will make And this one? Rectangle. Yeah, this one same truffle. Yes, this one nice. But all same كثير delicious. زاكي. Okay. Very good that one. If we buy one, we'll take two for free, or we have to buy two? You need to buy two. And I will give you one pouch. This one, one pouch. This one, 700 grams. Each Okay. pouch 700 هلا grams. رح ناخذ وحدة، ورح ناخذ اثنين، نشتري اثنين رح يعطينا وحدة ببلاش. Can we take two? So this is they are different. Yeah, they have different. This one have two flavors inside. Okay. They are this one truffles. Then also we have this white one. This one, This is praliné. Yeah. This one Okay. Premium chocolate pralines. And this one also hazelnut. Okay. Milk chocolate with hazelnut cream And in cream. Cereals. And this one milk chocolate with hazelnut cream. So it's not, they're So not the same. Mix and match. So you can buy these two and they will give you a one Oh, pouch. Okay, I will take it. Two bag, yeah. كمان رح See? يعطينا شنطة. If you buy two, إذا أخذت هدول ثلاثة، Yeah. وكمان إذا أخذت، if I take also this one, yeah. right? If you take No, the one that you gave me. This one, yeah. This one, three. So رح اشتري هدول ثلاثة وبعدين رح يعطيني وحدة ببلاش. فإذا باخذ هدول وباخذ هدول بيعطيني شنطة. أنا مش محتاجة الشنطة، بس نحن إنسان نتبع ال offer، فراح ناخذ الشنطة. Actually, I don't need the bag. Ah, okay, ma'am. No But I problem. will take it. I will take the offer. Oh, This thank is you so the much. human nature, right? Yes, ma'am. Thank you so much, ma'am. At least I appreciate it. At So least you we'll buy put my everything product. inside the bag. New one. Yeah, give me a new one. Thank you so much. Okay, the brand new. What's but Three dark and one milk. لك نصيحتي، هاي رقم واحد. خلصنا كل شيء. هلا اجينا على ال lounge نشوف اذا رح ناكل اشي، رغم انه مو كتير جوعانين، بس بنحب انه نشوف اذا في اشياء جديدة نجربها. هلا رح اورجيكم شو موجود بالبوفيه وشو رح اخذ. رز ابيض، شو رح تاخذ؟ هذا اعطيني كمان جزر. انت شو اخذت؟ اخذنا مخلل فجل، حمص، هذا زبادي، حمص، زبادي، جزر، جزر، باستا، طماطم وخس. من الأشياء اللي بحب أعملها إني كل ما أروح لمطار أجرب البوفيه اللي عندهم عشان نشوف شو في أكل عندهم. دايما بروح أكل الحمص، كثير بحب الحمص. شو جبت؟ كبسة. كبسة، عاملين كبسة كمان. جبت لي؟ لما تخلصي بجيب. خلص قولي لي بروح عشان اروح اجيب لك. كثير زاكي أكلهم، صح؟ صح؟ يعني مو زاكي؟ جيد، مش كثير زاكي. I did not say كثير زاكي، I said زاكي أكلهم. دوران. كبسة بالدجاج، صح؟ وهذاك شو الثاني؟ لحم مع روزماري مع صوص. ما بعرف. مو كثير زاكي، مو زاكي اللحم. هلا بدي اروح اجرب الكبسة. انا بجيب. بدي هلا اجرب الكبسة، اشوف كيف طعمها. اللحمة مو كثير طيب، عادي طعمه. اللي عجبني كثير الحمص والباستا. Thank you. طيارة أي ساعة؟ كم الساعة؟ 3:30. طيب ربع ساعة. Too much rice. شاي. شو هذا الشاي؟ شو جبت لي؟ شاي Moroccan tea. Moroccan tea. Moroccan tea. Oh, really? شاي مغربي. خلصنا، رايحين هلا على الطيارة رغم انه تأخرنا شوي. الساعة هلا 4:13 والطيارة رح تروح مع 4:30، فكثير متأخرين. رح نحاول انه نسرع عشان نوصل. Thank you very much. طلعنا للطيارة آخر ناس، بس الحمد لله لقيناهم لسه ما خلصوا. حكوا معنا تليفون واركضوا. الطيارة كانت على الساعة 3:44 ونحن وصلنا على 24، فهم دايما بيحكوا انه لازم نكون نص ساعة على الأقل، أقل أقل إشي نص ساعة قبل. نحن جايين 20 دقيقة قبل، which is good، يعني بس 10 دقائق، صح؟ لو احنا كنا لسه لو حكى معنا واحنا جوا lounge؟ ال lounge. ما بنوصل، بس رح تحكي له نحن جايين، ما بيصير انه يروحوا يتركونا. بتعرفي ليش؟ ليه؟ لانه اذا شنطتي لجوا هلا في واحد معي. حضرات الكرام، بسم حكى له مش بس شنطتي، بس لما شافوا انه ما عنده شنطتي متجهة في إلى عمان. بس اذا أتمنى أن تستمتعوا اذا شنطتك جوا طلعت على الطيارة وانت ما طلعتي، ما لازم ينزلوا بيمشوا. شنطتك، يدوروا على الشنطة. تذكري فيلم فالحمد لله لحقنا. هلا الوجهة اللي متجهين لإلها كم مدة الرحلة؟ ساعتين؟ 3 ساعات إلا ربع. 3 ساعات إلا ربع. رح نوصل أي ساعة؟ رح نوصل 6:50، وبعدين رح ناخد طريق ساعة كمان، صح؟ ساعة كمان، ساعة ونص. إذا قدرت رح أنام، إذا ما قدرت رح أحاول إنه أعمل editing لبعض الفيديوهات اللي عندي عشان أنزلهم بكرة. كمان رح أحاول إنه أعمل editing لهذا الفيديو اللي بصور فيه هلا عشان أنزل لكم إياه بكرة أو بعد بكرة، عشان أعمل لكم فيديوهات تانية. يعتبر جريمة. استعدادا للإقلاع يوجد. نسيت أورجيكم شو الأشياء اللي عطونا لما أجينا للطيارة. هاي الأشياء مش دايما بتكون، مش في كل الرحلات، بعض الرحلات بتكون، بعض الرحلات لا. بعض الرحلات انتو تشيل البطانية عشان إذا بردانين، كمان الوسادة والمخدة، وكمان هذا هذا. شوفوا شو عاملين، عاملين جهتين، جهة خضراء وجهة حمراء. حمراء بتعني انه in case في حالة ما اجى الاكل، الحمراء لما بتكون حاطينها على الجهة الحمراء ما بديش اكل، على الجهة الخضراء بدي اكل. في كمان اشياء تانية بدون اذا طلبتوها منهم بيجيبوها، مثل سدادات الاذن ومثل الجرابات اذا بردانين. فبس هيك. صباح الخير. نمت، صحيت لما وصلنا. المطار، خلصنا كل الإجراءات، ختمنا الجواز وأخذنا الشناطي، وهلأ نحن موجودين بالأردن.